السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في موقع كولتور. راح نبدأ بالجزء الأول الدرس ديال دياغرام سيركل فريكوريفيك. راح نحاول نعرف أهم العناصر ديال الجزء الأول هما إيزوبار هنا بريسيون، هذا هوت بريسيون، هنا يكون باز بريسيون، إيزوتير، شوف هاد المنحى هكا إلا كانت هنا كتساوي 60 درجة، 60 دوغري. إذا راه كتمشي 60 دوغري هكا كتبقى نفس المنحى. كتمشي هنايا، كانت هنايا مثلا 50 دوغري كتمشي في نفس المنحى. كانت هنايا 40 دوغري كتمشي في نفس المنحى. عندنا اونطالبي كيلو جول با كيلوغرام. هكا كيكون ايزونتروبي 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 هكا كيكون فوليوم ماسيك فوليوم ماسيك فوليوم ماسيك متر كوب بار اور. هي هنا كتكون ديسيمتر، ديسيمتر كوب. هنا كتكون ديسيمتر كوب، كتكون ديسيمتر كوب، ديسيمتر كوب بار اور. هاهي هنا ديسيمتر، ديسيمتر كوب بار اور. كنضربوها في 10 أس ناقص 6 باش كتولي لنا متر كوب بار اور. بالنسبه للأونطالبي باش كنحسبوا القيمه ديالو كتكون هكا عمودي. هكا كنشوفوا القيمه ديالو، هنا كتكون 450، هنايا 500، هنا 600 مثلا، هنا تقدر تكون 300. هكا هادوما هكا كنعرفوا القيم ديال في هاد الدياغرام. هنا كنعرفوا بان في هاد هنايا تيكون 100% فابور، 100% فابور، وهنايا 100% هنايا ليكيد. هنا ميلونج ليكيد بلس فابور، ليكيد بلس فابور. هنا هاد من واحد، من اش 1 ل اش 2، من واحد لجوج، هذا هو الكومبريسور. واحد هو اونتري دو كومبريسور. واحد هو اونتري دو كومبريسور، جوج هو سورتي، جوج هو سورتي دو كومبريسور. كومبريسور هذا هنا العمل ديال كومبريسور. هاد النقطة هادي باش كنمشيو للنقطة جوج، هنا ايزونتروبي. راه كنا شرحنا هذيك ايزونتروبي. ملي كتكون هاد النقطة هادي باش تكون هنا باز بريسيون، وهنا هوت بريسيون، هنا هوت بريسيون، هنا باز بريسيون. كتكون هنا بيكا، هنا بي زيرو. فاش كنبغيو نوصلوا هاد النقطة هادي من باز بريسيون كنمشيو لهوت بريسيون. اذا
في الخدمه اللي كتدخل من كتدخل كيدخل الفابور سميتو الكمبريسور، كيمشي ايزونتروبي. ايزونتروبي. 3 اونتري الكوندونسور. entrée condenseur. Entrée condenseur. عندنا 4 sorties condenseur. هنا تيكون 100% فابور في هاد البلاصه هادي، كيدخل الكوندونسور كيتحول من فابور ليكيد. 5 اونتري ديتوندور. 6 sorties détendeur ou entrée évaporateur. évaporateur. و7 سورتي ايفابوراتور باش كيولي عاوتاني الخدمه ديالو من جديد. هذا حنا عرفناه هو الكوندونسور. هذا هو الكمبريسور. هذا هو الكوندونسور. هذا هنا هو الديتوندور. هنا ايفابوراتور. هنا في هذه الحاله هذه من 7 ل1 كتكون سور شوفي. في هذه الحاله هذه كتكون سو غفرواديزمون. في هذه الحاله هنايا كتكون دي سور شوفي. الحاله هذه كتكون دي سور شوفي. هنا تكلمنا عليهم كاملين، بينا كيفاش نعرفوا لا طومبيراتور ديال 7 كتمشي هكا، كتبقى غادا هنايا كتوصلت لهنا، عاد كتطلع باش نعرف القيمه ديالها اما من الفوق كتكون القيم ديالها هنايا، اولا نعرف القيمه ديالها هنايا. كذلك الواحد كتمشي حتى عندهم نفس القيمه هنايا، حيت هذا الواحد بوحدو او كيمشي هكا صدر، كيمشي هكا كيوصل هنا، عاد كياخذ هذه المنحه هكا باش ملي يوصل هنا كيمشي كيطلع كياخذ القيمه ديالو الفوق، او تاخذ القيمه ديالو هنايا. مثلا نتا جوج كتكون هكا، كتاخذ القيمه ديالها هنا، ولا كتمشي هكا باش كتاخذ القيمه ديالها هكا. هذا هوت بريسيون كاين نفس القيمه، تقدر تكون هنايا 10 بار، هنا تقدر تكون 5 بار. 5 بار هنايا كتمشي نفس كتسمى ايزوبار. فهاد الجزء هذا هنا هادشي اللي نقدروا نتطرقوا نتعرفوا الاهم المراحل. كنعرفوا بان في اي شيما، في اي دياغرام كيكون بحال هكا في جميع لي فلويد كيتبدلوا غير القيم ديال التمبيراتور، ما كيكون نفس الرسم. كتطبق عليه نفس القاعده. من هنا كتعرف تقرا سميتو الشيما ديالك. نقدروا نزيدوا واحد جزء واحد
هاد الشيمه هادي اللي كتشوفوا هنايا، هاد الشيمه هادي نقدر نحطها هنايا بحال هاش. هاد جوج ثلاثة اللي هو الكومبريسور، ها هو الكومبريسور. ها هو هنايا نديروها هي واحد واحد جوج، نحاولو نكتبوها في السلوك حل باش يبان. ها واحد، ها جوج، هذا هو الكومبريسور. هاد الجزء هذا، هاد الجزء هذا ها هو. نجو لهنايا، عندنا هنايا لو فابوراتور، الكوندونسور، ها هو كوندونسور. كنمشيو ها هو، ها هو الكوندونسور. عندنا من 3 ل4، ها هي 3 ها 4. الجزء هذا عندنا الديتوندور، ها هو نصوب، ها هو الديتوندور. ها هو الجزء هذا الديتوندور. عندنا من 5 ل 6، ها هو 5 6. عندنا من 6 ل 7 عندنا ايفابوراتور، ها هو ايفابوراتور 6 ل 7 ايفابوراتور 6 ل 7. هنا قبل ما كندخلو الكمبريسور، قبل ما كندخلو الكمبريسور كيكون عندنا باز بريسيون. وهنا فاش كندخلو فاش كنخرجو من الكمبريسور كيولي عندنا هوت بريسيون. يعني اش معناتها؟ تيكون هنايا، هنا فاش كيخرج من ليفابوراتور تيكون، فاش تيكون هنا ليكيد، ها هو فاش يكون ليكيد، تيكون هنا 100% ليكيد، كيدخل كيولي اومين، كيولي رطب، كيدخل هنا كيولي هنا فابور، كيولي هنايا باز بريسيو، يعني الضغط ديالو منخفض، الضغط ديالو منخفض. كيجي كيدخل لنا الكمبريسور كيرجعوا لنا هوت بريسيون. صافي، تبعوا معايا هاد الشيمه هادي باش تفهموها مزيان. كيولي هنا هوت بريسيون. في هاد المرحله هادي فاش كيولي لنا هوت بريسيون كيخرج لنا ليكيد. راه هنا ليكيد، راه كيدخل هنا ليكيد. هنا في هاد الشيمه هادي، هاد الشيمه هادي اللي كتشوفوا هنايا راه هي هاد الشيمه هادي اللي على الدياغرام بحال كومبريسور، كوندونسور، ديتوندور، ايفابوراتور. غادي نحاول نبين كل وحده وشنو هو الدور ديالو. هذا الكمبريسور الدور ديالو هو ملي كيدخل عنده الفابور بواحد الضغط اللي هو ضعيف، كيحاول يرجعو كي هوت بريسيون. كيدخل باس بريسيون كيخرج هوت بريسيون، يعني كيكون الضغط منخفض كيولي يرجعو ضغط مرتفع. هنا كيدخل فابور، هنا فابور كيدخل فابور، ها فابور في هاد الحاله، هاد المرحله هادي فابور تيكون مازال فابور باس بريسيون. في هاد المرحله كيخرج هنايا فابور هوت بريسيون، يعني ضغط مرتفع، يعني هذيك البخار ضغط مرتفع. كيدخل لنا هنايا في هاد المرحله كيدخل لنا فابور هوت بريسيون، كيدخل لنا الكوندونسور، كيبقى غادي حتى تيولي لنا ليكيد. هنا في هاد المرحله هادي كيخرج لنا ليكيد هوت بريسيون، يعني ليكيد البريسيون ديالها مرتفعه. كيدخل لنا ليكيد البريسيون ديالها مرتفعه، كيدخل لنا للديتوندور، هذا هو الديتوندور. كيخرج لنا شنو؟ كيخرج لنا ليكيد، نحاول نبين. كيخرج لنا ليكيد باس بريسيون. كيدخل لنا في الديتونتور، تدخل لنا ليكيد هوت بريسيون، كيولي يخرج لنا ليكيد باز بريسيون. كيدخل لنا ليفابوراتور، كيدخل لنا ليفابوراتور كيدخل لنا ليكيد باس بريسيون،
كيولي يخرج لنا فابور، كيولي يخرج لنا هو فابور باس بريسيون. يعني هنايا نقدر نبينو بان الكومبريسور كيخدم العكس ديال الديتوندور. الكومبريسور كيرفع الضغط والديتوندور كيخفض الضغط. صافي، كيرفع الضغط هذا كيخفض الضغط. وهنا كيبين لنا بان الكوندونسور كيخدم الخدمه العكس ديال لي فابوراتور. الكوندونسور كيدخل لنا فابور كيخرج لنا ليكيد. ديتوندور لي فابوراتور كيخرج لنا تيدخل لنا ليكيد كيخرج لنا فابور. فهمنا شنو كاين دابا نقدر نقول لكم واحد ريزومي ديال هذا الشيما هذا. عندنا الكومبريسور كيخدم لنا العكس ديال الخدمه ديال الديتوندور. الكومبريسور كيدخل لنا فابور باس بريسيون، كيخرج لنا هوت فابور هوت بريسيون. يعني كيدخل لنا فابور ضغط منخفض كيخرج لنا فابور بضغط مرتفع. ديتوندور العكس، ديتوندور كيكون ليكيد ضغط مرتفع هوت بريسيون كيخرج لنا ليكيد باس بريسيون. الكوندونسور كيخدم العكس ديال لي فابوراتور. الكوندونسور كيدخل فابور هوت بريسيون كيخرج لنا ليكيد هوت بريسيون من الفابور ليكيد. عاوتاني لي فابوراتور شنو كيولي كيدخل لنا ليكيد باس بريسيون كيخرج لنا فابور باس بريسيون. نتمنى يكون هذا الفيديو هذا حسن مستوى ديالكم، تفهموا هذا الجزء هذا راه مهم، حيت من هذه المرحله هذه كتقدر تدخل تستوعب التتمه ديال الدرس. وما تبخلوش علينا بابوني ولايك. نتمنى لكم التوفيق.